واش المظاهرة اللي راكم ديروا فيها؟ مظاهرات سلمية. كيفاش سلمية؟ تاع السلمية هذه؟ ايوا رحنا نشوفوا الحقره راها هنا في الفيرما. ايوا. باغي نبدلوا هذا القانون تاع الفيرما هذا، باغي نبدلوه صاي. تبدلوا القانون تاع الفيرما. نضربوا على حقوقنا. شكون راكم تحوسوا اللي تخرجوا هذا؟ نسمع في عليلو ولا ما نعرف. عليلو، واه عليلو، عليلو ملي دخلت ما بغاش يخرج. صح. واه. بغيت تجيبوها بطريقة سلمية. بطريقة سلمية، واه. صح. هو سلمية سلمية، عليلو خرج عليا. سلمية سلمية.